في عام 1965 بقي راندي غارنر طالب الثانوية البالغ 17 عاماً مستيقظاً لمدة 264 ساعة، أي ما يعادل 11 يوماً، ليرى كيف سيتكيف بدون نوم. في يومه الثاني توقفت عيناه عن التركيز، فيما بعد فقد قدرة التعرف على الأشياء باللمس. في اليوم الثالث كان متقلب المزاج وغير متوازن، وفي نهاية التجربة كان يبذل جهداً ليحافظ على تركيزه، وواجه مشكلة مع الذاكرة قصيرة المدى وأصيب بالهذيان ثم بدأ يهلوس. رغم أن غارنر تعافى بدون أي أذى نفسي أو جسدي طويل الأمد، إلا أن حرمان شخص من النوم قد يسبب له اختلالاً في الهرمونات والمرض، وفي الحالات القصوى قد يؤدي إلى الموت. إننا في بدايات فهمنا لأهمية النوم، لكننا نعلم أنه ضروري. يحتاج البالغ 7 إلى 8 ساعات من النوم ليلاً، بينما يحتاج المراهق إلى حوالي 10 ساعات. نشعر بالنعاس بسبب إشارات يولدها جسمنا، والتي تخبر دماغنا بأننا متعبون، والإشارات التي نتلقاها من المحيط لتعلمنا بأن الظلام قد حل. إن زيادة المحرضات الكيميائية للنوم كالأدينوزين والميلاتونين تدخلنا في حالة من النوم الخفيف، والذي يزداد عمقاً، مما يجعل تنفسنا وضربات القلب أبطأ، وترتخي عضلاتنا. هذا نوم لا يترافق بحركة العين السريعة، وفيه يبدأ إصلاح DNA ويعيد جسمنا تجديد نفسه ليوم جديد. في أمريكا يقدر أن 30% من البالغين و66% من المراهقين يعانون من قلة النوم بشكل متكرر، وهذا ليس مجرد إزعاج عابر. قلة النوم يمكن أن تسبب ضرراً كبيراً للجسم. مع قلة النوم فإن التعلم والذاكرة والمزاج وسرعة رد فعلنا تتأثر. قد تعرضنا قلة النوم أيضاً إلى الالتهاب والهلوسة وارتفاع ضغط الدم، كما يعتقد أن لها علاقة بالسكري والبدانة. في عام 2014 توفي أحد كبار مشجعي كرة القدم بعد بقائه يقظاً 48 ساعة لمشاهدة كأس العالم. رغم أن موته كان بسبب سكتة دماغية، أظهرت الدراسات أن نقصان النوم عن 6 ساعات يومياً لفترة طويلة يزيد من خطر الإصابة بالسكتة الدماغية ب4 مرات ونصف، مقارنة بشخص يحصل بشكل منتظم على 7 إلى 8 ساعات من النوم. لدى عدد قليل من البشر مرض نادر ينجم عن طفرة وراثية، حيث يعانون من الأرق يومياً. تعرف هذه الحالة بالأرق العائلي المميت. تخضع الجسم لحالة مرعبة من اليقظة تمنعه من النوم خلال أشهر أو سنوات. تزداد الحالة سوءاً، مما يسبب فقدان الذاكرة أو الموت. كيف يمكن لقلة النوم أن تسبب هذه المعاناة الشديدة؟ يعتقد العلماء أن الإجابة تكمن في تراكم المخلفات السامة في الدماغ. أثناء اليقظة تنشغل الخلايا باستهلاك مصادر الطاقة خلال النهار، ما ينجم عنه مركبات ثانوية متعددة ومنها الأدينوزين. مع تراكم الأدينوزين تزداد الرغبة بالنوم، والذي يعرف أيضاً بتثاقل الجفنين. في الواقع يعمل الكافيين كمضاد لمستقبلات الأدينوزين. تتراكم مخلفات أخرى أيضاً في الدماغ، وإذا لم تتم إزالتها فإنها تثقل الدماغ، ويعتقد أنها تؤدي إلى العديد من الأعراض السلبية الناجمة عن قلة النوم. إذن ما الذي يحدث في دماغنا أثناء النوم لتلاقي كل ذلك؟ وجد العلماء شيئاً يعرف بالجهاز الجليمفاوي، آلية للتخلص من هذا التراكم، وهي أكثر فعالية أثناء النوم. تستعمل السائل الدماغي الشوكي لغسل المخلفات السامة التي تتراكم بين الخلايا. تم مؤخراً اكتشاف أوعية لمفاوية في الدماغ، وهي تعمل كممرات للخلايا المناعية، وقد تلعب أيضاً دوراً في التخلص من المخلفات اليومية في الدماغ. بينما يستمر العلماء في اكتشاف الآليات الترميمية للنوم، يمكننا أن نؤكد أن النوم في كل الأحوال ضرورة، إذا كنا نرغب في الحفاظ على صحتنا وسلامة عقولنا.